السلام عليكم، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي احوالكم جيده. اليوم ان شاء الله فيديو جديد على القناة ديالي. مرحبا والف مرحبا بالناس الجداد. شكرا الناس اللي قالوا لي فين غبرتي، شحال هادي ما باقي حطيتينا les vidéos. دابا رجعت ان شاء الله فيديو ورا فيديو ان شاء الله باش دائما نوصل لكم المعلومات. Alors اليوم قبل ما ندخل في الموضوع اللي غنهضر فيه اليوم، اللي كيزور القناة ديالي ولا اللي كيتصادف مع القناة ديالي اول مرة ما ينساش يخلي ليا j'aime la page ويتابونا و j'aime la vidéo ويخلي commentaire زوين بحالو. Alors اليوم جيت نهضر على l'éclat ديال la peau. اختاريت نهضر لكم من la gamme London Forza C. هيا بغيت نهضر لكم ان شاء الله اليوم على هاد les ampoules à base de vitamine C. بقاو معايا حتى لاخر الفيديو، زوينين رائعين بزاف للبشره ديالنا. اشنو كيديروا للبشره ديالنا ولاش كيليقوا للبشره ديالنا؟ Alors هاد les ampoules اليوم غادي على بزاف تاع البنات، يعني حنا العيالات عزيزه عندنا la peau ديالتنا تكون فيها l'éclat، يكون فيها النضارة، يعني زوينة نقية رطبه وصافيه. حبيت نهضر على هاد les ampoules اللي هما غادي يديروا لنا كاع هاد الخصائص اللي حنا كنحتاجوهم، من ترطيب، من نضاره، من لمعان، من تجاعيد حتى هما غيتحيدوا ان شاء الله. Les ampoules ديال London à base de vitamine C فيهم نسبه ديال la vitamine C 10% pure، l'acide ascorbique. لا قلنا l'acide ascorbique، donc la vitamine C. اللي هما هادو des ampoules كيجيو على هاد الشكل. علاش كيكون هكا؟ Normalement نتوما كتعرفوا كلكم la vitamine C كيتاكسد، يعني une fois كتحلو راه كيولي داخل الهواء، كيخسر، كيتاكسد. Donc ما يمكنناش نديروه la peau ديالنا حيت هو normalement antioxydant. علاش كنديرو البشرة تاعتنا؟ باش البشرة تاعتنا ما تاكسد. Donc كيجي في هاد l'ampoule كتجي هكا، هانتوما كتجي هكا، كتحليها كتبقى فيها هادي، كديريها هاد l'ampoule كديريها 48 ساعة وصافي كتنتهي الصلاحية ديالها. Donc كديريها اليوم ولا غد ليه درتيها في هاد الليلة nuitée اخرى صافي وكتلوحيها، يعني كتقسم على جوج ليلات. ها هي انا غنقربها لكم. فيها كتجي فيها حتى ال bouchon باش انك كتسدي هاد البلاستيك اللي كتكون فوق l'ampoule. Donc هاد la boîte فيها 12 l'ampoule، كتستعمل غير بالليل، الاستعمال ديالها ليلي، ما كتستعملش بالنهار. Donc قلنا 12 l'ampoule، donc 24 يوم. Le prix ديالها انا غادي نقول le prix ديالها، le prix ديالها كيدير 250 درهم. Normalement كاع les ampoules ديال la vitamine C كتلقايهم غاليين، هذه هي اللي التركيبة ديالها عالية وال prix ديالها في متناول الجميع. Alors اشنو كيديروا هاد les ampoules اللي هما اهم حاجة من هادشي كله في هاد la vidéo؟ عندنا كيديروا لنا الترطيب، كيعطيونا l'éclat، و كيعطيونا يعني كيحاربوا لنا دوك اثر الشيخوخة المبكره. يعني الناس اللي كتبقى كتبان بحال دوك التجاعيد تيكونوا هنايا وكيكونوا هنايا، هادي كتعمرهم. فيها la collagène، فيها la vitamine C، فيها ال rose musquée. Donc هادو كلهم des compositions اللي كينفعونا في البشرة ديالنا. كنصحكم البنات اللي اي سيده بغات الاشراقه في la peau ديالها تستعمل هاد les ampoules. راه كاينين ماشي l'ampoule، كاينه les ampoules وكاينه la crème hydratante، كاين le masque. هاد la gamme London Forza C vraiment c'est une gamme اللي هي خطيرة بزاف بزاف بزاف. انا الصراحة الناس اللي نصحتهم بهم كيرجعوا ليها، عندها bon retour. ما زعما ما يمكنش اللي قلت عليها، تستحق انني نشكر فيها بزاف بزاف وتستحق التجربه. انا راه كنستعملها، الى كيبان لكم واحد النضارة في الحمد لله في وجهي. الى عقلتوا على les vidéos القدام كان الفيديو دي la peau ديالي شاحبه باهته، يعني شاده فيا الشمس مزيان. راني كنعتمد عليها، كنستعملها بالليل، كنستعملها هي و la crème hydratante ديالها. والحمد لله عاونوني. راكم تشوفوا الحمد لله اللون ديالي موحد، دايرة غير fond، دايرة غير écran teinté، ما دايرة حتى ال fond de teint، ما بقيتش كنديرو الحمد لله. مع ال résultat اللي حصلت عليها مع هاد لاندن vitamine C، زعما الصراحة حمدت الله وشكرت la peau ديالي رجعات نضرة واكثر شبابية كي تنقولوا، يعني ولات زوينة بزاف بزاف بزاف. لهذا كنصح بها جميع الفئات العمريه، سواء يعني من 20 سنة تقدر تبداها، ما تخافيش بها، حيت اصلا هي ديال البشرة حساسه. عندك بشره حساسة وكتقلبي على النضارة والترطيب وشي حاجة anti-rides، كنصحك بهاد les ampoules ديال لاندن à base de vitamine C اللي هما غادي يعطيوك كاع هداكشي اللي كتقلبي عليه. donc anti-rides، anti-taches، كاع هي ما غاديش تحيد لك هذوك les taches brunes، باش نكونوا واضحين، ما غاديش تحيد لك les taches اللي الكلف ولا البقع الداكنه، ما تعتمديش عليها. عاوني بها مع شي كريم يكون dépigmentant اللي على حسب la saison. الا كنتي في الصيف بلا ما ديري، اعتمدي عليها هي باش تعطيك l'éclat، حتى البرد عاد ديري شي crème dépigmentant اولا كريم ضد البقع الداكنة اللي يعاونك على انك تخلصي من البقع، en même temps تعاوني بهادي باش تعطيك النضارة والترطيب. ضروري تجربوها، زوينة بزاف، كيعتمدوا عليها دائما اطباء الجلد في ال traitement ديالهم. كيف ما كتشوفوا ال flacon ديالها قوي، حيت باش ما يدخليش الاشعه، باش ما يتاكسدش لينا la vitamine C. زوين، le prix ديالها كنعاود نكرر لكم 250 درهم البنات. جربوها، تلقاوها في جميع les parapharmacies وجميع les pharmacies راها موجوده. c'est une gamme espagnole، ماشي ديال المغرب، ولكن شي حاجة صراحة اللي هي زوينة بزاف. غادي نخليكم الى فيديو اخر ان شاء الله. ما تنساوش الى عجبكم الفيديو خليو like. شفت les likes نازلين، شفت les commentaires نازلين، حيت غبرت عليكم ما بقيتوش سميتو، ولكن بغيت نرجع بحال كي كنت في الاول، نعطي النصائح ونهضروا على بزاف ديال الحوايج اللي كتهتم البشرة والشعر. بقاو معايا دائما على قناة ديالي، ما تنساوش like، commentaire و abonner، بارطاجيو القناة ديالي. بسلام عليكم، الى اللقاء في فيديو اخر.